السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمتعوا بالطبيعة واستنشقوا الهواء النقي واسمعوا صوت العصافير. يا سلام! نحن الآن بمنطقة اسمها جنيسو، قريبة من مدينة رزا، نواحي طرابزون. أهلا وسهلا بكم. الآن نذهب مباشرة إلى المطبخ لتحضير الوصفة. وصفة اليوم عبارة عن مشروب يقيك أو يقيك من جميع الأمراض بإذن الله. هذا المشروب مكون من فص الثوم، الليمون، العسل، زيت الزيتون والماء، ويمكن الاكتفاء فقط بالعسل والماء والليمون لمن لا يحب رائحة الثوم مثلا. نبدأ على بركة الله. نبشر فص الثوم، ثم نضيف ملعقة ليمون. بالنسبة لهذا المشروب مفيد لمن يعاني من آلام الكلى أو من حلق مجروح بسبب البرد أو ما شابه. هذا المشروب جد جد رائع ما شاء الله، يعني عن تجربة. الآن نضيف ملعقة عسل، بعدها نضيف ملعقة زيت الزيتون. هذه المكونات غنية عن التعريف، كما أنها لديها الكثير من الفوائد سواء على الصحة، على الشعر، على البدن. الآن نضيف الماء بهذا المقدار على حسب الكوب الذي تستخدمونه لخلط هذه المكونات. والمشروب أصبح جاهزا ونشربه على نية الشفاء بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.